حبابنا وين راكم بارتو مي شيرز ابوني. الوغ اليوم ان شاء الله مع وصفه جديده. on va faire un entremets caramel café noir. alors نبداو قبل لو كيك. بسم الله. انا نفس العبار تاع الكاس عندي دابور زوج حبات بيض، عندي هنا كاس ماشي معمر سكر، عندي ربع تاع قهوه، ربع تاع الزيت، عندي كاس فارينة، واحدة خميرة كيميائية، اي لو كاكاو، هذا الكاكاو الخام يعني الكاكاو. فوالا نبداو على بركة الله. الو بسم الله. كما تعودنا نبدا بزوج حبات بيض ديالي، قلت هذا ان بتي اونترومي، ان بتي اونترومي. انا حبيت ندير كراميل كافي نوار باسكو يوالم توجور البيض مع لو سكر. فوالا دابا نطلعهم مليح حتى وين يبيض الخليط هذاك، سادير هذاك لو ميلونج كي سوا بلونشات. بسم الله. انا ندرب كاع هادوما وان شاء الله نعاودو نولو الخليط تاعي كيفاش بيض لي مليح. فوالا دوكا نواسي الزيت، نخلط الزيت، نحط لو كافي ديالي، فوالا بديت كاع بهاد لي ليكيد ونكمل بالتحريك. بسم الله. عندي الكاس هذا لي تاميزي، انا صيرتو نزيد نحط لو باكي ديالي ليفور بلس قلنا اون كويير اي دمي دو سوب تاع لو كاكاو. فوالا دوكا جو تيرمين ا ميلونجي هدايا غير بلا. بسم الله. نحط اسمو ديالي، لو فور تاعي راهو شاعل 160 170 درجه. نحي كاع هذا بلا ماريز. نصدمو كامل هكذا توجور ما قلنا او ميليو ونجبدو لهنايا. فوالا هكذا. هنا بعد ما حطيت لو كيك ديالي يطيب بيان سور، نروحو دوكا لا كريم تاعنا. دابور نسبق بلو كريم كراميل. الوغ لا كريم تاعي اليوم درتها سهلتها لكم شويه، ما نسيتش لا كريم فريش، في بلاصه لا كريم فريش عوضتها بالحليب. بسم الله. عندي كاس سكر، عندي كاس حليب، زوج مغارف كبار تاع لافارين، زوج مغارف ونص دو كويير سوب، زوج مغارف كبار تاع لافارين. عندي هنايا لو بور زبده، وجي aussi هنايا ان مورسو تاع شوكولا بلون، قلت ان مورسو تاع شوكولا بلون يا ربي 50 غرام. بسم الله. دابور نبدا بلو سكر، نحط دابور لو سكر تاعنا، يفو با لو توشي حتى كي يذوب لنا كامل، باش نواسيه بالزبده ومن بعد الحليب. نشوفوا الطريقه. انا حبيت نبدا ناسيوس توجور برك لو سكر تاعنا كي يبدا يتواسلنا اي كومونس ا سو كاراميليزي. عندي لو بتي بانسو وشويه ما ندير برك جوست في لي باروا هذوك. الوغ فوالا السكر ديالي يذوب، بصح نسي غير بالعقل بلا كاسرول برك. on touche avec rien, ni cuillère ni rien. voilà انا لو سكر تاعنا نواسي بهاديه جوست هكذا، نحي برك هادوما هنا. فوالا هكذا. اتونسيون برك يديكم غير هكذايا برك. هنا قريب يطيبنا لو سكر تاعنا. الوغ انا نكمل برك يطيبنا لو كراميل ونكمل الوصفه ديالنا. هنا بعد ما الوصفه تاعنا لو كراميل داب وفات اتونسيون بيان سور. هذا لو بور درت هنا مغرفه كبيره، دونك هنا نبدا نخليه ونبدا نخلط فيه. اتونسيون برك بيان سور لي مان سي فو بلي. انا نخلط مليح هذايا دوكا هكذا.
حتى وين يدوبلي كاع هذيك الزبده. راكم تشوفوا الطريقه كيفاش تواسع. انا لهنا الحليب درتو شويه تياده، مفيش يكون بارد. نحط نص برك، وتشوفوا شحال حطيت. قلت نحط نص تاع الحليب وندوب هذيك لافارين داخل الحليب هذايا. دوك نبدا غير بالعقل، على بالكم تجينا شغل هكذا يجمد لنا شويه، وحنا نبداو ندوبوه غير بالعقل. راكم انا ديجا راني دايره ا بتي فو. هنايا فو با افوار بور هاد الكتل هادوما، هاد لي روش لي نادولنا هنايا سي ريان. دوك بالعقل برك يدوب لنا وتجينا اون بال كريم دو كراميل. نجوز نواسي هذاك. الوغ هنا هذاك الحليب اللي خليته نواسي هذيك لافارين غير بالعقل هكذا. لو طون يدوب لنا. بسم الله. نخلط كاع هذيك لافارين في الحليب هكذايا. كي تحب تستعمل ناشا ماشي مشكل، كما يزينا هكذا. يجي هكذايا. لو طون يدوب لنا هذا جو في لو فيرسي. اي بيان سور جو فير سوسي من الشوكولا. هاي الكوتل هذوك الكبار هذوك نحاولي كامل لي غرو مورسو لي غروشي هذوك نحاولي هم يدوبو غير بالعقل برك. يفو فيغ اون بتيت باسيونس بيان سور معاهم. فوالا ما قعدلناش بزاف ويدوبو لنا. ونحجرو فيغس هذاك النص تاع الحليب لما تيجي هذاك اللي خلينا هذيك لي دو كويير سوب دو فارين جو لي فيرسي هنايا. لو طون برك يروحو كاع هذوك لي بتي مورسو كي مرست ايسي. فوالا هاهم ما قعدلناش بزاف. فوالا هكذا on va avoir une belle crème. Alors le gâteau تاعي راه واجد. je vais verser un verre de Nescafé شويه مع tube de Nescafé نشمخوه. voilà on termine d'abord la crème هادية. voilà انا حطيت هذاك الحليب تاعنا مع لافارين نكمل هنايا يدوب. ونزيد الشوكولا ديالي يدوب معاهم بالعقل. دوك ان شاء الله كلشي يولدنا. هنا دوكا لا كريم تاعي بك تعقد لي نوجدها ان شاء الله. الوغ هنايا فوالا الكيك تاعنا راه واجد. انا هنا حطيت الماء مع لي تيوب دو نسكافي. فوالا بسم الله نسقيها بيان هكذاك سخونه وسمو تاعنا تانيك سخون. فوالا هكذا نخلو هادو كيتبرد لنا ونوجد لا كريم بون باش نوجدو لا كريم تاعنا كريم كراميل. الصاصايه غير واجده. فوالا كيفاش دير ما شاء الله. هنا برك جوست كيديروا بالكراميل فيت اتونسيون. جو في فيرسي لا كريم كامل هنايا. هذوك الحبيبات تاع الشوكولا هنا. نسيها كامل. بعد ما حطينا لا كريم هذيك كريم غو كراميل نروحو للثالثه وهي اللي حنواسيكم كريم موكا. الوغ عندي ها لو كافي نوار ديالي هكذاك واجده وسخون. دوك طيبتو. بسم الله نحطو كامل هنايا. فوالا نزيد هنا نواسي نص كاس ما. فوالا لو كافي ديالي نحط كاس ما باردون الكاس ديال الماء باش يذوب لنا هذاك لو سكر. درت 6 مغارف كبار تاع السكر. سي كويير سوب دو سكر. لو كاكاو بهذا اللون ماشي الخام لو مارون. درت مغرفه كبيره تاع اكل تانيك اون كويير سوب دو كاكاو كويير مارون. اي بيان سور درت 3 مغارف كبار تاع لا فارين كويير سوب تانيك 3 كويير سوب دو فارين. فوالا maintenant qu'est-ce que je fais. هنا جو ميلونج تو افيك لو فو. نخلط كلشي هكذايا باش كلشي تيذوب لنا. فوالا هنا غتذوب هكذا. مام هادوك لي كريمون راكم تشوفوا عندنا هادي كريمون دوك متقلقوش دقيقه يروحوا لنا. جوست نفوي هكذايا برك يروحوا لنا باش كي نحطوهم فوق النار. هنا نوجد لا كريم موكا ديالي. فوالا
وانتم ولا جاتكم امير معناتها مره تحبوا تزيدوا لها لو سوك ديروا لها، ولا تحبوا تواسوها كيما درتها لكم واسوها باسكو سي بون الكراميل كي سكري ولا نزيدوا لو سوك لو كافي ça va pas être vraiment bon, c'est-à-dire ça va être trop sucré حتكون بزاف حلوه et ça c'est pas vraiment bon. دونك هنايا دوكا كتشوفوا لي غريمون راحو كامل. دونك هنا كاسكو جو فير نحطها سور ان فو دو كي نلقاوها ولات خلطه كريميه، سازير الخليط بدا يتجانس ندير لي كوم كريم نلحوها بيان سور ونحط بيان سور اون كويغ سوب تاع الزبده ندوبها كامل ونوجد لا كريم ديالي. لا كريم تاعي راني نوزع فيها او ميم طون نبغي نقول لكم هاد لي ميزور. انا درت نص حليب يكون بيان فوا يكون بارد ونص بودره شانتيي لا شانتيي موجود. هنا جو لا كريم سي كوم اون كريم دبلومات باش نخفف شويه لا كريمونكا ديالي ونحطها بيان سور سور لو غاتو. فوالا نرجعها انايا بلو ليجير. Il ne faut pas que je fais tomber mon appareil. Déjà ça sent le café. Voilà. Un petit peu. نكملوها كامل. لو دونك نحذف لا كريم تحت في الفريجيدير. فوالا راني جبت ليه هاكو تشوفوا. بسم الله. دوكا جو فيغ لا كريم. Je ramène ma spatule. Voilà, je vais l'égaliser كامل هكذايا. Voilà. الوغ انا نكمل هديه ونتلاقاو ان شاء الله في طبق قديم. ميرسي. دوك هنا لو غاتو تاعي راه واجد. انا خليته قريب 6 ساعات في لا كونجيلاسيون هنا باش تشوفوا كيفاش راهي. دوك بسم الله نوسيها باش نفتح هاد لو كات نقبل لي باروا الجوانب هادو. فوالا باش نقدر نفتح هاد لو كادر ديالي غير بالعقل. نتوما تحبوا تقطعوها دي طرونش تنجموا تقطعوها دي طرونش. بسم الله نفتحو جوست هكذا برك بالعقل. فوالا ندير لكم باش تشوفوا مليح. فوالا هما غير بالعقل باش تطلع لنا. ايوا نحيد لو كادر هنا باش نوريكم كيفاش جات. فوالا ما شاء الله. فوالا لونطرومي تاعي بعد ما جي ديكوري راه واجد هنايا. انا درت برك دي غيور او كراميل باش نذكروا بلي كاين كراميل لا بروميير كوش دو كراميل اللي واسيناها و لا ديكوراسيون بيان سور تولي ليكم. ودوك نشوفوا اوسي لي طرونش اللي واسيناهم. فوالا هنايا في طبق تقديم كما قلت لكم هذاك لونطرومي اللي واسيتو تحبوا تاني تقطعوا اون طرونش. فوالا هنايا راني وجدت لكم اون طرونش تاني ونقول لكم ان شاء الله يعجبكم. يا بروشين روسيت. السلام عليكم.